يا جماعة شايفين الشاب اللي جنبي هلأ؟ هذا الشاب قدر يخترق أكبر منصة بالعالم. شاب سوري قدر يخترق حساب أهم مؤسسي الفيسبوك. اكتشف ثغرة كان ممكن تتسرب بسببها خصوصيات كتير من الناس. نعرف باسم المهندس السوري ورفض الكشف عن اسمه بداية، واليوم هو من أحد أهم مطوري شركة فيسبوك العالمية. تعرفوا معي على بطل حلقتنا اليوم. مرحبا، أنا براء حباب، عمري 27 سنة، سوري جنسية، مقيم بالسويد. اجيت على دبي لكون ضيف ريم خليل. نشأ براء بدمشق، بدأ شغفه بالكمبيوتر والمعلوماتية من هو وصغير وحب يكتشف العالم. سافر براء مع عائلته إلى السويد وأخذ معه حبه وشغفه بعالم التكنولوجيا وما توقف عن العمل ولا أي لحظة. طورت من حالي ذاتياً وزادت خبرتي بهالمجال وتعلمت كتير أمور. اكتشفت خطأ برمجي بموقع فيسبوك. هالثغرة مكنته من دخول العديد من الصفحات العامة والخاصة دون معرفة اسم المستخدم أو كلمة السر أو حتى البريد الإلكتروني. حاول براء يتواصل مع فيسبوك ليخبرهم بوجود الثغرة، لكن ما تلقى أي رد، فقرر أنه يثبت صحة اكتشافه. اخترق العديد من الصفحات وصولاً إلى اختراق حساب المؤسس الثاني للفيسبوك كريسي هيوز، وكتب عبارة باللغتين العربية والإنجليزية: لا توجد حماية 100%، دائماً هناك ثغرة مفقودة. براء ما سعى للشهرة ورفض الكشف عن هويته، وكان يلقب نفسه بالمهندس السوري، بالإضافة إلى أنه ساعد العديد من الناس بمشاكل تقنية بتخصهم. قدمت للشركة وثائقي باكتشافي لهالثغرة. ما كان هدفي الشهرة ولا كسب المال، كان في أغلاط كتير عامة وحاولت أني صححها. بس بين عامي 2017-2018 خلال هي الثغرة كان براء قادر على الوصول لأكثر من 8.3 مليون حساب على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك. ولأنه هي الثغرة تعتبر انتهاك للخصوصية، أرسل براء من جديد عدة وثائق لشركة فيسبوك لحتى يثبت صحة اكتشافه. وبعد كل هذا الجهد والبحث تلقى بريد إلكتروني من فيسبوك بيقول: شكراً براء على توفير هذه الثغرة، لقد تحققنا من هذه الثغرة ونحن فخورون بكم، مرحباً بكم في مطورو دعم فيسبوك. وأنا اليوم بعد هالتعب وهذا المجهود الحمد لله رب العالمين صرت واحد من مطورين دعم فيسبوك بقسم اكتشاف الأخطاء البرمجية، وأنا فخور بالشيء اللي وصلت له لحد الآن، وإني إلي دور فعال بشيء بحب أعمله وبآمن فيه. ذاع صيت براء بكل أنحاء الوطن العربي، وكتبت عنه الصحف والمجلات العالمية، ولقبوه بالقرصان السوري. ليصير براء اليوم هو حافز لكثير من شباب العرب والعالم. شاركوا قصة المهندس براء بكل مكان، وهي كانت قصة نجاح سوري اليوم. بشوفكن بقصص نجاح أخرى. سلام.